قول لي est-ce que عندك ال courage تعيط للشيخ باباك دوكا وتقول له نحبك؟ ايه معليش كاين. روح vas-y يلا، ان شاء الله يرفد علينا برك يا. ما يحبش يهز او coupa. زيد عاودو، زيد عاودو deuxième fois. مادام coupa. الو. واش دودي؟ فوتي لي بابا. ما كاينش باباك لهنا. كاين على جوج. واش دير يا يما؟ واش بغيت بابا؟ لاباس؟ ما بغيتوش صاي. واش ديري bien؟ قول برك واش حبوك ثاني من الدار؟ ما كان والو. قولي برك. يما اسنى ها اسنى دوك بغيت نقول لك حاجة. باغي نقول لك نحبك. واش بيك انت شارب ولا واش بيك؟ ما كان والو يما. واش بيك يا دودي؟ ما كان والو يما. ولاش تضحك؟ ايه ما كان والو، قلت لك يعني باغي نقول لك نحبك. واش تقولي لي انت؟ واش بغيت عند باباك؟ ما بغيت والو صاي، يعني قلتها لك ليك، بغيت نقول له نحبك صح. فوزيه راح عند فوزيه هو ولينا. ايه معليش، بغيت نقول له نحبك صح، لقيتك انت قلتها لك ليك. قحنا مسيم الميت. علاه؟ من وقتها ما تخلي ما تقول له. معليش، وانت يعني قلت لك ليك نحبك، واش تقولي لي انت؟ يا عبد الرحمن ولدي ربي يهديك يا ولدي حنا. امين ان شاء الله امين. علاه واش درت؟ راك تبان anormal. لاباس بيا. والله بابا ماك normal، تعشيت؟ تعشيت صاي. من بعد نعاود لك يما ونحكيو. زيك شفت هذوك الولاد يقول اليوم هكا، زيك راح تقلدهم برك. هكاك من بعد نعيط لك ونحكيو يما صح. يا ولدي وش بيك صح؟ صح. بارك الله فيك، ربي يشدها لك ان شاء الله، شكرا جزيلا.